اضحك للدنيا تضحك لك سيدي سيدي على اللي جمال وربنا ده ما حدش واخد حاجة مخبوط طب تعرف تعمل كده والله شكلي حباتك يا قلبي لك بالهم ارتاح اول باول بغيابك انا تعبان كده كده وبموت ومحدش حاسس بيا كده تعرف تعمل كده مش ناقصة ومش محتاجة كده كده قلبي وجعني هي بجد مقربة في القلب والكل بيجرى هتقابل بنت جميلة تخطف من البخاطر وعيون الحلوة دي مستلمان النظرة تشقلب كل حياتك قبل ما تنضحك انا رهنك يوم شو حلو لو صبر يدو حبيبي شو حلو هتكسر دماغك دي نظرة ولمسة انت سحري فك اللي انت مهور هالقمر شوفه ما اجمله لو بلاش تفضل تتكلم عمال بتسيطر سنة سنة ما تركزش وعيش ايامك مش طالبة انا كده يا معلم انا عبالي دليل وارمي حمولك على اللي خلقنا ليها تصحصح في مشاعر دايما لنا طب وربنا هيسلم لأول مرة احنا اتقابلنا واخدلي قلبي معاك والله شكلي حباتك سيدي سيدي على اللي جمال وربتك يا قلبي لك يخرب باتك وعيونه الحلوه دي مستلمك انا شفتك صدفه ولهتك صرتي بدمي ادمان انا رهنك يوم لو صبر يدوب شكلك من عالم تاني اديت نظره ولمسه انت سحرتي انا والله ضايع عنواني عمال بتسيطر سنه سنه حبيتك انا بثواني اصحصح في مشاعري دايما لك بغيابك انا تعبان لاول مره احنا اتقابلنا واخدلي قلبي معاك سيدي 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 على اللي جمال وربنا ايه ده؟ وعيونه الحلوة دي مستلمك سيد لا يقال الا للسيد ونحن وكلاء سيد وكلاء ايوه انا رهنك يوم لو صبر يدوم دي نظرة ولمسة انت سحرتي عمال بتسيطر سنة سنة سيد صحصح في مشاعري دايما لنا ويه ايه نايمنا صحيت لي مشاعري نايمة لنا ايه الكلام الخليع ده لأول مرة احنا اتقابلنا واخد لي قلبي معاك كلام خليع في نشيد الأنشاد والله بانت الحكاية نوتل دي له حاجات روحية ورمزية وتاخد المعنى الروحي والمعنى الرمزي معاها في كبسولة تفهم النشيد الأنشاد ده كلام حب كبير لا انت ونوقايا ايه سيدي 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 على اللي جمال وربنا حبيتك بس ضل معايا في بعدك انا دب وعيونه الحلوة دي مستلمني سمعني نبضة انا رهنك يوم دفيني بنار حضني لو صبر يدوم أبيك الليلة واحدة دي بنظرة ولمسة انت سحرتي إلي تكون عمال بتسيطر سنة سنة جرب عليا حس ان تصحصح في مشاعري دايما بس بعدين يعني كده غلط خالص منا لأول مرة احنا اتقابلنا واخد لي قلبي معاك مش ايه ده؟ واخد قلبي ايه ده؟ يا ابني اعطيني قلبك ولتنظر عينك تركي ها الكلام جرر ونشيد الانشاد هنحط كده حاجات علشان خاطر البروجيكتور شحن مات واعمل البلكونه هو اللي كان خافص بالظبط كده هجوح مايكل ولا اي حد يجيب الحاجات دي حطها في البروجيكتور نشيد الانشاد بالظبط و جعلتك في حدقه عيني بالظبط كده بالظبط كده يا حمامتي يا اسمراء نشيد الانشاد ما تحط عشان خاطر حنس واعمل بلكونه انا مش حافظ ايوه ايوه كلام خليع نينا نين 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 كومبرس نين نين وسيدي سيدي سيدي لا تقل السيد الا لي يا عم فسيخ ده كلام خليع جدا انا صاحي في سيدي سيدي ونينا لا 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 ده كلام خليع يضر القيم الاسريه الاصيله الراسخه فين شريف طلياني المؤمن الكبير كان مسلم مؤمن بالله ومتشدد وعمل برنامج اسمه البطل الابيض للرد على الملحدين شريف طلياني يتعلم منه ازاي ينكا يعني بالظبط كده ده بسبب قوه ايمانه بالله وفهمه في الفقه والحديث والقران لا حاجات في حاجات فضل متمسك بعاده واحده
وهو انه ينشر القرآن كل يوم على صفحته. منا وكلام عيب في قيم أسرية راسخة واجب ونهيب بالكمبرسات والفنانين والكمبرسات الحفاظ على القيم الأسرية الراسخة. قرر يرجع تاني ويعتبر نفسه بينصر دين ربنا. قال أنا عندي مبدأ اسمه يا نايم في غير دينك. الله يعينك، وأنا ما بنامش مع مسلمة فأكيد هاخد ثواب. أنا أطالب فين أشرب بيه سامسونج؟ أنا أطالب بازدراء ازدراء كلاب، ازدراء قلوب أو ازدراء أطيان، ازدراء كلاب. في إيه يا عم فسيخ؟ في إيه يا عم فسيخ يا عم هباب؟ سيبوا الواد ياكل عيش، الله. وبعدين هو إن شاء الله هنديله ازدراء مش ازدراء أطيان ولا ازدراء كلاب، هنديله ده احنا هنديله ازدراء سيسي، ازدراء سيسي عامل فيديوهات على سيسي هنا. هو ليتل أوكت ده بس لا دقيق يعني ولا إيه؟ ولا يا عم سيخ ولا يا عم هباب ازدراء ازدراء كله سيسي ازدراء سيسي يا ما هي الحياة كده ليه سيدي سيدي على اللي جمال ورباني بقالي هلون تاني وعيونه الحلوة دي مثل المني انا لو انك يوم لو صبر يدوم بقالي هطعم كتير دي بنظرة ولمسة انت سحرتي عمال بتسيطر سنة سنة سمعني نبضة نصحصح في مشاعري دايما انك دفيني بنار حضن لأول مرة احنا تقابلنا واخد لي قلبي معاك أبيك الليلة واحدة اضحك للدنيا تضحك لك إليا تكون لك ده محدش واخد حاجة من نجرب عليا قلب بنت جميلة وتخطف قلب خطف سيدي سيدي على اللي جمال ربنا والله شكلي حبيت لما عفوت ولم أحقد على أحد يا قلبي لك حبيت دفيني بنار حضن بغيابك أنا تعبان وعيون الحلوة دي مثل من أرحت نفسي من هم العداوات أنا رأى أنك يوم لو صبر يدوم أبيك الليلة واحدة دي بنظرة ولمسة انت سحرتي عمال بتسيطر سنة سنة اني احيي عدوي عند رؤيته واحصح في مشاعري دايما الله شكلي حباتك يا قلبي لك يخرب باتك ايه تكون انا شفتك صدفة ولاتك صرتي بدمي ادمان لأول مرة احنا تقابلنا واخد لي قلبي معاك لك من عالم تاني انا والله ضايع عنواني لأدفع الشر عني بالتحياتي حبيتك انا بثواني نظرت شعرك كل حياتك قبل ما تنضحى بغيابك انا تعبان بغيابك انا تعبان شو حلو حبيبي شو حلو هي بجد ما اقرب خلقك اتكسرت بهدفك وراحي هالقمر شوفوا ما اجمله سمعني نبضة لك ركز وعيش أيامك دفيني بنار حضن مش طالبة نكد يا معلم أبيك الليلة واحدة وارمي حمولك على اللي خلقنا إليا تكون سمعني نبضة دفيني بنار حضن أبيك الليلة واحدة إليا تكون قرب عليا